سلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى ينال اعجابكم. غنشارك معكم اليوم وصفه سهله خفيفه تقدروا ديروها في الغداء ولا ديروها في العشاء اللي يعجبكم. المهم راه سهله دغيا دغيا كتصاوب. هنا الفيلي، عندنا الفيلي ديال الدجاج، البصله، الشامبينيون ولا الفطر. هنا عندنا الثومه، جوج دريسات ديال الثومه. هنا القزبر، الربيع، وهنايا عندنا شويه ديال زيت العود مع مخلط مع شويه ديال الملحه وشويه ديال الكمون وشويه ديال البزار والسكينجبير والخرقوم. وعندنا هذه الفلفله، فلفله مطحونه هنا هكا كتباع مخلطه من السما، فيها اعشاب، فيها الزعتر وفيها هذيك زويونه كتعطي لذة جميله للاكل. يلا انتم معايا نوريكم طريقه ديال التحضير. ناخذ الشرائح ديال الدجاج، غنديروهم في طاسه بحال هكا، وغناخذوا هذا الزيت اللي مخلط فيه العطريه، غنزيدوا عليه جوج دراسات ديال الثومه اللي دايرين موجدين دجاج، وشويه ديال المعدنوس والقزبر. غنضيفوا عليها هاد التخليطه ديال الفلفله من السما شويه على حسب الا كتبغيو حار. وعندي هنايا نص العصير ديال نص نصف ليمونه، نسيت ما قلتوش المقادير، غيتزاد حتى هو. صافي كنخلطوا هادشي مزيان. وكنديروه للدجاج. هنا كيف ما كتشوفوا ها هو الدجاج، ملي صافي درنا درت له الشرموله كيبقى واحد شويه بيض ما نشرب. الا كان عندكم الوقت تقدروا تخليه ديك نص ساعه ساعه يشرب، كيجي احسن. كيشرب الدجاج المذاق ديال اللقامه كامله، كيجي زوين احسن. ما عندكمش الوقت دغيا دغيا خلطيها وتسكتي. غنبداو دابا معكم. ملي كيتحمر لنا الدجاج من شرائح الدجاج، صدر الدجاج من ناحية، كنخرجوه من الناحية الثانية، وهكذا كتستمر حتى تيتحمر من الجهتين، وكنضيفو ليه البصل. هنا من بعد ما كيتحمر لنا شرائح الدجاج، كنزيدو البصلة على الجوانب ديال الجوانب ديالو، حتى كتحمر حتى هي، عاد كنزيدو الفطر. ملي دفنا البصله سديناها باش يلاه ترخى شويه وتطلق الماء ديالها وتشربوا شويه الدجاج وتحمر. عاد من بعد غادي نعجنها باش تحمر شي شويه، عاد نزيد الفطر. هنا من بعد ما تحمرت البصله كنضيفو الشامبينيون ولا الفطر، سوا نحمرو معاهم. نقلبو بحال هكا حتى تدخل فيه القامة مزيان، المرقة ديال الدجاج والبصلة حتى تدخل فيه. حتى نغطيو
كيف ما تشوفوا معايا، ها هو الدجاج طاب. تتنقدموه على هذه الطريقه. درت هنايا لي بات، راه الكل كيعرف يصاوبها. ديروا ليها غير شويه المليحه والبزار، فلفل الاسود، صافي. كتقدموا الطبق على هذا الشكل، ومن الفوق كديروا لاصوص بيشاميل. وبالصحه والراحه.